فاطمة العويج الملقبة بسرقزاد الجزائرية، هذيك الشفارة اللي حنا كنا عارفينها، اللي خنشلت المطبخ المغربي، اللي خنشلت التراث المغربي، وخنشلت المطبخ المغربي ديال لالياتها المغربيات، وخنشلت كل مغربي، وبغات تموت تكون مغربية، وبغات تنتحر تكون مغربية، وكتموت على شي حاجة سميتها الملكية، كتموت على شي حاجة سميتها تكون اميره او تكون ملكه وتكون بنت الملوك. وهذا الشيء بزاف عليك لانك غجريه ولانك بنت العبيد. المهم ما علينا، صيفطات بنتها لعندنا هنا في المملكة المغربيه. ماذا تفعل ابنتك يا سرقزاد؟ اش كدير بنتك عندنا هنا في بلادنا؟ يخ منو عيني فيه ولا شنو؟ اش دير بنتك هنايا في بلادنا؟ والناس اللي استقبلوها كنقول لهم الله يمسخكم، مستقبلين بنت العدوة المملكة المغربية، بنت وحدة كتشتم في جلالة الملك، وكتذم في جلالة الملك، وكتذم في لالياتها المغربيات. شوف واش صيفطات تقدر لك شي تكيشطات ولا شي قفيطمات من هنا من عند لالياتك وسيادك المغاربة، ها اللي غادي تصوري من عندنا حنايا. انا كنقول لك يا سرقزاد لا مكان لابنتك هنا. في حالاتك وشدي بنتك عندك قرقي عليها. ما بغيناش بنت سرقزاد عباد الله، ما بغيناش بنت سرقزاد الجزائرية عندنا هنا في بلادنا. اش دير بنتك عندنا في بلادنا؟ تكون عندك كرامة. واش الكرامة انت يا بلاصة الكرامة وعزه النفس وبلاصه القلب الحار حاطين لك وسيري في حالك واعطينا اتساع. وما بغيناش بنتك عندنا هنا في المملكة المغربية في بلادنا. سيري في حالك، سيري في حالك، وسيري في حالك. وما غير مرحب لا بيكي ولا ببنتك ولا بطبون ديالك ولا باي جزائري عندنا في بلادنا. وسيروا في حالكم، وسيروا في حالكم، واعطونا كمشه ديال الاتساع عباد الله. وسيري في حالك، سيري في حالك. واش تعرفي سيري ما عندك كرامة؟ واش بلاصة القلب والكرامة وداري لك شي حجره ولا شنو؟ بلاصة الكرامة والقلب داك شوية جاري لك شي حجره. وسيري في حالك. علاش مصيفطه بنتك؟ علاش؟ اش بغيتي؟ راه كله تحت السيطرة. سمعتي؟ كله تحت السيطرة. واش دي بنتك وسيري في حالك وتكون عندك شوية الكرامة كي لالياتك. راه والله عمرك يا تتبقاي جزائرية، والله تتحلمي تكوني مغربية، والله عمرك ما غتكوني مغربية. وعد مني انا سمير.